السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الساتيون الكرام الذين يسعون في سرج رجل يسمى زكريا الهشامي، فإنه عجوبة من عجائب الورد، لا يعلم له من الأدرس شيء ولا له من أتى ولا بتى، وقد ظهر على أهل جروبيات مختلفة على زبان العلماء أن زكريا ليس له وجود، وأن هشام أكذب من بكاريري في ولاية يوبي، وليس في العالم شهر ولا دهات باسم هشام. وهذا بات ذو أفسوس أنه قد جرب أيضا مع كثير من المولويان بڑے كانوا أو छोटे، كلهم مع الخسران معه قد لوटे. وإنه قد بايا من المزاج والزبان اللجر الغليظ والأنداز الخراب البوندا، ومن الطبيعة الكمندية والأكر، وليس له في العلم من بكر. ولما ظهر من العلماء جكر، فقدمه من جميع الواتسابيات والجروبيات قد أكر. أما الآن فعلينا أيها البائيون الساتيون البيارون أن نترك، والله أن نترك دامنه، وأن نشتغل في أخرى كامات ضرورية تفيد الأمة، وكذلك نشر هذه المعمة، فإنه قد لقانا كثيرا من الجنة لكن الله عافانا منه، فلله الحمد والمنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.